أنا سوري. كلمة سوري برا كتير بتفرق عن السوري اللي أنا بعرفها، عن اللي تعلمناها بالمدرسة اللي كلها مجد وقوة وقومية. فبلشت أفهم شو يعني أنا سوري برا. أكيد الكل عم يتساءل بعد هذا النجاح قديش بيملك الشامي اليوم. شوف يا صديقي، تحديد الرقم الدقيق لثروة فنان صاعد مثل الشامي شي صعب، لأنه الأرقام الرسمية ما بتعلن. بس بما أنه عم نحكي عن فنان حقق ملايين المشاهدات القياسية، فهذا الشي بيترجم فورا إلى أموال ضخمة. ووفقا للتحليلات المالية غير الرسمية، بيقدر صافي ثروة الشامي حاليا بما يتراوح بين مليون ل 3 مليون دولار، وأغلبية دخله بيكون من اليوتيوب وسبوتيفاي وهذا الأضخم. وطبعا بعد ما فاز ب Joy Award ونجاحه الساحق، ضاعفت الأجور يلي بيتقاضاها مقابل الحفلات تبعه. وإذا وصلت معي لنهاية الفيديو، لي بالتعليقات جملة بتوصف الشامي فيها.